الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي وقد لله خاب من رب حمل العالمين ومن لا شريك له يعمل من وبذلك الصالحات أمرت وهو وأنا فلا يخف أول ظلما المسلمين ولا هضما قل غير الله أبغي ربا أنزلناه وهو قرآنا رب كل عربيا شيء وصرفنا ولا فيه تكسب من كل نفس إلا عليها وصرفنا فيه ولا من تزر الوعيد وازرة لعلهم يتقون وزر أو أخرى نحدث لهم ثم إلى فتعالى ربكم الله الملك الحق مرجعكم فينبئكم ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه هو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما